ها ومشى للحانوت وجاب القفطان والمنصوريه. دابا جاب حط داكشي لمرتو، ها هي عاوتاني، ها مرتو دابا حاطه داكشي وكتورينا اش غيدير هو. مقرنص حداها. نوض صاحبي هادشي د العيالات، نوض ونوض صاحبي تمشي بحالاتك، ونوض تقضي شي شغال الا عندك، وسير تصلي شي جرك. الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحباب ديالي تحياتي لكم جميعا. فال like ديالكم الاخوان ضروري واكيد في هذا الفيديو مشاهده كاملة، لان نناقش ونحلل ما يروج على المواقع وهاد المهزلة اللي كنشوف دابا امامي. الطيب بلحيته وقشبته، هو قبالتي الاخوان، وجالس وكيشري الحوايج ديال عروستو. عاوتاني غيتدخل في الحوايج وغيتدخل في السليبات وغيتدخل في السوتيامات. وقالوها البارح، لان هادشي ما كنجيبوش انا بدماغي، هما قالوها البارح، قال لك مازال غادي نشريو لها الملابس الداخلية وغادي نشاركوها معاكم. شكون اللي غادي يمشي؟ اكيد غيمشي الطيب. وولدو كيفرنس وكيضحك وما عارفش اشنو جاي، او حتى هو ما عنده غرض، حتى يدوز كيداز خوه وماشي مشكل. المهم واش كيتجيبوا بنات الناس باش تتاجروا بيهم؟ اسمع الطيب، سي الموضوع ديالك، واقسم لك بالله اما كنت كنتفرج فيك ولا كنهضر عليك ولا بقيت نديها فيك، ولكن هذا الشيء استفزني، لان دوزتيها علينا في العروسة الاولى، كويتيها، شديتيها، عيبتيها، معوجة، حمقى، داروا لنا، فعلوا لنا، تركوا لنا، دا طا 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 طا، جبتي الصحافة، قلبنتيها، رونتيها، سبيتينا، سبيتي عباد الله، ضربتي الاموال الطائرة، ضربتي في ذاك العرس. ما كاين كلشي كيجيب للعاقه والفلوس، حتى البعراويه جابت لك الفلوس، وفي الاخير ما صدقتش، ما صدقوش داك الناس، غير انت اللي صدقتي، غير انت اللي صادقت، بارك الله. وضربتي دار على الاولى ودابا غتضرب الدار على الثانية، ياك هكا مزيان. هو مزيان، هو سيدي الا عطاوك هما بنتهم باش تتاجر بها بصحتك، هذه نقطة. ما غاديش نقولوا حنايا وما باقيش انا ندافع على شي واحد وعلاش ولا عطيتوه ولا ما عطيوه، حتى الكلاوي ديالكم حيدوهم وعطيوهم اللي يخدم بهم. ها هو دابا، ودابا انت يا هديه النبي ما عمرتش انا شي شيخ، سير تخدم اصاحبي على راسك، وسير تخدم على راسك. انت في التيك توك، ها انت هنا، ها انت لهيه، وراجل مستكبر والحياة، وراجل زعما دين، وقال الله تعالى قال رسول الله تعالى، وانت محشي مع العيالات اصاحبي. مال المواضيع ديالك كلها نسائية، مالك اصاحبي داير هاد المهزلة في راسك؟ واش دابا انت يا زعما هنايا دابا ما عمري شي واحد كيجهز ملي كنقولوا الجهاج ديال العروسة كيدخل فيه الشيخ، واقسم لكم بالله لاول مرة كنشوفها في حياتي. اخر الزمان. سير اصاحبي دبر على راسك في جهة اخرى، سير دير شي حاجة ديال الرجال، دير شي حاجة ديال هادشي ديال العيالات، هادشي ديال العيالات. لاش دابا انا غادي نمشي والسلام عليكم اخواني اخواتي، اليوم جينا نشريو القفطان لمرت ولدي ونشريو لها الفوقية والمايويات والسوتيامات. اش هاد المحتوى د الويل، اش هاد المحتوى ديال تجهلونا صاحبي. انا والله ما نسكت لك بالله، انا والله ما نسكت لك على كلمة الحق ورايي نعطيه. مادام خرجتي لي بفيديوهاتك هكا والله تنتقدك، وتكون انت هو ما عارفش اللي كتصنع الصواريخ جو ارض باتريوت. انت اش قربك انت لشي لبسه كاع؟ اش قربك انت لشي قفطان وشي منصوريه والملابس الداخلية ديال العروسة؟ اش قربك؟ اش هاد المهزلة؟ واش دابا حنا زعما غادي نشوفوا هادشي ونبقاو ساكتين؟ والله ما نسكت لك بالله العالي العظيم. ولكن العيب ماشي عليك، باش نعلمك انا العيب ماشي عليك، العيب على هادوك اللي عطاوك بنتهم وكتدخل بها الاموال. والشريفه وشحال شديتي في الصداق؟ وسمحوا لي الا تدخلت في هذا الموضوع، لا يهمني، ولكن غير كنعطيكم هكا باش تعيقوا وتفيقوا. واش شفتوا شنو داز على الاولى ولا ما شفتوش؟ وشفتوا المتاجره اللي تاجر بها هاد الطيب هذا؟ وشفتوا المتاجره اللي خدم بها ولا لا؟ شفتوا واقيلا. يوم مالكم مضروبين للمخ، مضروبين للراس، واكلين مخ الضبع، شي حاجة ماشي هي هذيك، باش حاسين. تا وقيلا مغيبين، تتفيقوا من بعد، تخليكم تتفيقوا. وحط العار وحط تاش قربك، اش قربك لشي قفطان؟ انا كنخدم، انا كنبني، انا المطرقة وال ciseau، انا البالا والفاس، انا الرملة والياجور. تا ما بقى لا رملة لا ياجور، ما كاين غير كبس كبس في التيك توك والاموال الطائلة اللي كيدخل من التيك توك. ودابا عاود جايب لنا ولدو عاود يخدم به. سير اولدي السي محمد، سير، انت غير كضحك ما عارف شنو كيخدم لك بمرتك وانت يا جالس تقول لي باك كيخدم عليك. واخا يخدم عليك ما من حقوش باش يتاجر بك هو وانت ومرتك. غدا بعد غدا تفرتك لك القضية، عاوتاني نعاودوا الكاسيطه. سير اسيدي نداه من نتوما هكا تتاجرون بهذا الشيء ديالكم، حتى حنا غادي ما غاديش نقولوا غادي نتاجروا، لان حنا ما لا مشاهده لا حتى حاجة اصلا. هذه القناة ما مفعلاش، والله ما مفعله بالله، باش تكونوا عارفين هذه النقطة. ها انتم بغيتو دابا نجبدها لكم، ندير لكم بحال هكا، فالضو غيتفرقع. تجبد بنادم اصاحبي، كاين شي بشر الا جبدتيه الضو كيبغي يطفى، الماء كيمشي. ها نصحضيو هاد القناة، ها هي، ها انتم باش تعرفوها ما مفعله ما والو. شوفوا الفوق الفوق الفوق، ها هنا شفتوا هنا كاين غير المشاهدات وكاين وقت المشاهدة بالساعه، ما كاينش الفلوس. ها الفلوس والشهر ما كاينش، باش تعرفوا القناة ما مفعلاش، باش ما تقولوش راه ها لو كانت فيها تفعيل الربح ما غادي تشوفوش جوج، غادي تشوفوا اربعة ديال الخانات، اربعة ديال المربعات ماشي جوج، كيكون فيها الوقت وفيها الفلوس وفيها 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 وفيها. المهم ما عليناش، حنا ما كيهمنا حتى شي حاجة، غير نوصلوا صوتنا. دابا انت الطيب دوزتي بالاولى وقلتي حقا ما نعاودوش نشاركوا داك الشيء مع الناس، وهذا الشيء ما عطاناش وحرام وما نعاودوش نكروها. جيتي غتاجر ببنتك عاوتاني وتاجر بولدك جوج، دقتي فلوس، دقتي فلوس الهدايا وعاونونا ويمان وعمان والسعودية وجيبو. والله يا هذاك الزهايمر، والله يا باباكم هذاك المتابعات الحمقات اللي كتطلقوا عيالات عباد الله، والله يعطيكم فاش تخيدوا يا مسخط الوالدين. عرفتي علاش كنقول لكم هذا الكلام؟ لانكم بكم نتوما كتخليو بحال هادو يطغاو علينا، بكم نتوما يا الزهايمر، يا الحشرات المضرة، يا حثالة المجتمع، يا بو الزبال اللي عندكم الفلوس وما كتعرفوا ما ديروا بها، وكتعطيو فلوس هاك باش تطلق، هاك باش دير محامي، هاك باش دير سبق عليها جيب لالاتها. الله يجيكم عذاب في الدنيا وفي الاخرة. هاد الفئة اللي كيجريو في هاد الشيء، لان اللي كيجري في الطلاق وكيجري في الخراب فهو ولد الحرام مقطر كيكون. حنا كنبهوا كنصحوا، ما بغاوش يسمعوا، اش غنديروا لهم؟ شغلنا. ها هو دابا جالس، ها ومشى للحانوت وجاب القفطان والمنصوريه، دابا جاب حط داكشي لمرتو، ها هي عاوتاني، ها مرتو دابا حاطه داكشي وكتورينا اش غيدير هو. مقرنص حداها. نوض صاحبي تشد العيالات، نوض ونوض صاحبي تمشي بحالاتك، ونوض تقضي شي شغال الا عندك، وسير تصلي شي جوج ركعات ينفعوك، وسير دير شي حل لمخك، وبعد ما تشد العيالات ودير شي روتين ديالك. انا مشيت نتسواق، انا جيت، انا كذا، غندير هاد اللعيبة، غندير هاد الحاجة، ماشي عيب. انا ماشي كنقول لك ما ديرش القناة، دير القناة، ولكن دير محتوى يليق بك اصاحبي. وانت باللحيه والقشابه وجالس لي في وسط العيالات، ها مرة تجيب لي ال test د الحماله، جاتها البوله شاركها معانا، السوتيامات تشاركهم معانا. اش هاد الزبله صاحبي، ترجل شي شوية، طيحتو الدل على الرجال، طيحتو الدل على الرجال. ودابا هي كتجبد داك الشراوط، انت اش جالسك تما؟ وحنا تزوجوا خوتنا، تزوجوا ولاد خوتنا، شفنا الجهازات، شكون اللي كيمشي؟ العيالات، العيالات كيمشيو كيتقداو كيجيبو كي كذا. والله عمري طليت هكا شفت شنو شراو. تزوجوا خوتنا، عيالات خوتنا، بنات خوتنا، ما عمري طليت ولا شنو شرا. داكشي د العيالات، داكشي د العيالات اصاحبي. واش انت ما عندكش هادشي في دماغك ولا؟ لا حول. ودابا باش كملوها وجملوها ورات هادشي، ورات هادشي ومرتو ناضت قال لك كتزغرت، سلام على رسول الله، زغرت في عوطه انت، هي ما عرفتش زغرت، زغرت انت، دير بحال بوكريشه سلام على وزغرت نتايا. ودابا باش كملوها وجملوها اشنو قالوا؟ ايوا خوتي ترقبونا، هذه مرتو، ترقبونا غادي نشريو الملابس الداخلية وغادي نشاركو معاكم كل شيء. ايوا حنا في انتظار، احنا في انتظار نشوفوا شنو غادي تشريو في الملابس الداخلية. شنو هي انا بالملابس الداخلية الاخوان؟ بما فيها السليبات، السوتيامات، داك اللوازم ديال العروسة وهذا اللي كتحتاجو، وراكم عارفين داك بلا ما راكم فهمتوني، لانه ما كيحشموش، حنا رحنا كنحشمو، هما كيحشموش. هادو هما الملابس الداخلية وما يتعلق بالملابس الداخلية، وهادشي ماشي غريب، هادشي راه حنا شفناه. واخا الاخوان تهلاو ليا في راسكم، دي فيديو ثاني، اما كاين غير الحقيقة ولا شيء سوى الحقيقة، وتحياتي والسلام عليكم.